أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما الحمد كان لله رب عطشانا. العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. وقال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. في هذه المواضع الثلاث من جزء عامة ورد فيها استثناء إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ففي سورة الانشقاق ورد هذا الاستثناء استثناء منقطعا، لأن الذي سبقه هو توعد الله تبارك وتعالى للكافرين بالعذاب الأليم، وجاء لفظ البشارة التي هي في الأصل للخير على سبيل التهكم والسخرية بالكفار، حين قال الله تعالى: بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. والعادة إنما يبشر الإنسان بالشيء الذي يسره ويفرح به، ولكن جاء ها هنا على سبيل التهكم والسخرية بهم جزاء لما كانوا يفعلون ويستهزئون بآيات الله تبارك وتعالى. ثم جاء الاستثناء المنقطع: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون، أي لهم أجر غير منقطع أو غير ممنون بهم، أو لا يمن أحد عليهم بهم، بل هو من مكتسباتهم بفضل الله تبارك وتعالى وإحسانه لهم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، فهذا هو الاستثناء في سورة الانشقاق عن تميز أهل الإيمان بالله ورسوله والدار الآخرة وفضل الله تبارك وتعالى عليهم. أما في سورة والتين بعد القسم بالله عز وجل أقسم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، وهذا كله قسم من الله تعالى. والمعلوم أن الله يقسم جل جلاله بما شاء من مخلوقاته، وكل مخلوق من مخلوقات الله تبارك وتعالى فهو غاية في الإبداع والخلق والتكوين، حق لله أن يقسم بما شاء من خلقه. ثم ذكر الله تعالى ما أقسم به، وهو لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وهذا أيضا استثناء ممن حق عليهم الارتداد إلى أسفل السافلين حين خلقهم الله أولا أحسن تقويم، فخلق الله الإنسان في أحسن تقويم، وهذا اختيار الله تبارك وتعالى له وتفضيله على سائر مخلوقاته. فاعجب أيها الإنسان من كرم الله تبارك وتعالى لك، إذ لم يجعلك مثل ذوات الأربع تطاطئ برأسك. فلو أن الله
جعل عينيك في قفاك أو جعلهما فوق رأسك فجعلت تمشي مثل البهائم بأربع لترى وتبصر. جعلك الله في أحسن تقويم، وجعل العينين في أفضل مكان والأذنين واليدين، وجعلك قائما برجليك، وخلقك فأحسن في خلقك، ثم كفرت بربك وأنكرت آياته وكذبت رسله، فحق أن ترد إلى أسفل السافلين إلى عذاب الله. وجاء الاستثناء: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فأشبهت هذه الآية التي في سورة الانشقاق. أما في سورة والعصر: بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فقسم من الله تعالى أيضا بالعصر، وهو إما صلاة العصر وإما العصر الذي هو الزمن. ثم الله تعالى عمم الخسارة على البشرية كلها: إن الإنسان لفي خسر، واستثنى من الخسران من اتصف بهذه الصفات الأربع: إلا الذين آمنوا، أتوا بصفة الإيمان، إيمان بالله ورسوله والدار الآخرة وبكل ما وجب عليهم الإيمان به، وعملوا الصالحات، أتوا بالعمل الصالح الذي أهم شيء فيه هو الإتيان بالفرائض وما فرض الله عليهم، ثم استزادوا من العمل الصالح. ولم يكتفوا بذلك، بل كملوا الصفات التي أخرجتهم من الخسران العام للإنسانية كلها، فقال: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فهم مع إيمانهم وعملهم الصالح يتواصون فيما بينهم بالحق، ويتواصون أيضا فيما بينهم بالصبر على ذلك الحق، بالصبر على طاعة الله والصبر عن معصية الله. فعلى العموم هذا الاستثناء الذي يشبه بعضه بعضا من أول سورة الانشقاق إلى سورة التين إلى سورة العصر، كلها مجموعة أو مجتمعة على هذا الاستثناء، وهو استثناء الفريق المؤمن الصالح الذي أتى بالعمل الصالح من الخسران الذي عم بجنس البشرية كلها. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من الذين شملهم هذا الاستثناء فكانوا من أهل الإيمان والعمل الصالح ففازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد عنه